المهم احبائي، يعني انا ما بدي اياكم تفكروا ابو الخير عم يعمل حاله، فكرت حالي ما عم سجل، طلعت عم سجل. بدي منكم ببساطة يعني تشغيل عقول مو أكثر. أنا عم أعطيكم شيء عملي، حتمسك لي شيء عندك وطلع معك أصفر معناتها ألماني. طب امسك لي شيء عثماني اللي عم ليش عم تقول عثماني؟ اللي عم يقول عثماني ليش عم تقول عثماني يا أخي؟ هذا الفيديو كمالة الفيديو الأولاني اللي فكرته ما عم يسجل. المهم ما بدي أعيده، عيده افتق مثل ما بيقولوا. بس نحن عرفنا إنه العثماني براته من جواته، والألماني براته غير جواته، بيأكسد. وعلى فكرة بيرجع بياخذ اللون وما بيطول كثير. الكوربا الفاتوران الألماني ما بيطول ليأكسد من برا، بس الألماني بيأكسد من برا لجوا، العثماني من جوا لبرا، يعني بالعكس، وتكون مأكسدة كاملة. الله أكبر. يعني بقى لا حدا يقول لي والله ما في فاتوران ألماني عثماني. لا يا أخي، في فاتوران عثماني من جد جد جدك له. وآسف ما عم اتعنطز عليكم ولا عم فرجيكم، أنا شامي ولغتي الشامية بسيطة جدا، وهيك بنحكي نحن. أنا ما عندي والله تملق ولا فيديو، أنا عملي فرجيتكم. هي علوم حبيتوا تنتفعوا بيها أهلا وسهلا، ما حبيتوا خلوها للأيام حتقولوا الله يرحم أبو الخير، ويعني كان هالزلمة فعلا أنا أقلكم علما. بس المثل بيقول لك المارس والله غلب الفارس. هلا ممكن كتار يقول لي أخي من الصورة بتعرفها، إيه من الصورة بقفرها، لأنه مرق علينا أشكال 40 43 سنة مو لعبة. أنا ابن مهنة، أنا ابن مهنة مالي والله، مو عيب يكون طبعا واحد مهندس ولا دكتور وغاوي، مو عيب، بالعكس شيء حلو. بس أنا ابن مهنة يا أخي، نشأت فيها. أنا عندي محل أنتيك وأعمل به بالسوق الحميدية، والحمد لله الله كارمني، وعندي تجارتي الاستيراد والتصدير و بغير قصص طبعا. وأنا أعمل بهذه المهنة ومن نعومة أظافر يعني هلا الآن يعني أتميت ال57، بلشنا بال58 سنة، يعني أكيد ما حيكونوا هباء منثورا، بس الواحد حله يعرف وحله يتعلم ويحفظ. وخذ مني ولا ترد علي. يوم اللي اجى يعني احدهم قال لهم يا قومي يعني اتبعوا سيدنا موسى يعني بركي عم يطلع كلامه صح تكسبوا الجنة. انا عم اقول لكم بركي كلامي صح على كلامكم، بركي عن جد عندكم مسابح المان فتوران عثماني مفكرينه الماني. يا خيي هذا العثماني غالي جدا، للعلم من اغلى انواع المسابح الفتوران العثماني وهو الكوربا. بس بتمنى يبطلوا العالم يقولوا عن الفتوران الالماني كوربا وصاروا مقشوره. بس تقلي مقشوره ما كوربا، هذا فتوران مقشور، بس ما بيعطيك لون والله عسلي واصفر، بيعطي يعني اصفر غامق، او بيعطيك لون ليموني مثل قشره الليمون. شلون هذا اللي احنا ليش بنقشر احيانا مسبحه؟ مشان بيكون الالوان تبع الاكسده تبعها الالماني عم نحكي، امتى بنقشرها؟ بتكون تلاقي كل حبه لون مأكسده شكل، بنقشرها وبيطلع كل حبه شكل، كل وحده خامه، مطبقينها مسبح الشباب ومأكسده. طيب انا عندي فتوران الماني وعندي فتوران عثماني، انا ابو الخير، انا اخوكم الحاج ابو الخير، ويعني الحمد لله ما انا يعني انا كحج ما خرجي اطلع على النت وناقش جاهل، لانه والله سيغلبني وحيناقشني بالمقلوب، وانا مالي روح مثل اول، يعني مالي شباب مثلكم او واحد محدث مهنه يعني جديد على المهنه يجي والله يقعد ينظر علي. انا بعتذر ما حخرج، انا هي علومي حاعطيكم اياها. ومن كتم علما عملا بحديث رسول الله، من كتم علما ينتفع به لجم بلجام من النار يوم القيامه. انا ما بدي الا اعطيكم اللي بعرفه، يعني اللي تعلمته وحللت واخذت على المخابر ودفعت عمله وكثير قصص، واكلتني يعني انه ما اكل كمام بحياتي، اكل شبعان اكثر من كل شيء اكل كمام. بس يعني هالمزادات الناس كلها على راسي وكل العالم افهم مني وانتم كلكم شواربي الكم، بس انه يجي واحد يقول لك لا يا اخي كله الماني، لا يا اخي ما في كله الماني، في كوربا عثماني، هو الفتوران العثماني في كوربا، وفي فتوران الماني اللي حضرتكم ما عندكم اياه للعثماني حتى تنظروا علينا فيه. انا علمتكم هي العلوم اللي عندي، انا اقلكم علما، ما عم ادعي العلم، انا عندي معلومات حبيت اعطيكم اياها. انا بعتذر منكم، وكل عام وانتم بخير، ونعاد عليكم بالخير بجاه سيدنا رسول الله، ويعطيكم سؤلكم ومناكم. وانا ما بريد لا حمدا ولا شكورا، بس اللي عم يدعي لازم يعرف انه لا، في كوربا عثماني خام، يعني مسابح أو عقودة، أصلها عقودة، فتوران عثماني اللي هي الكوربا، والفتوران الألماني. ولسه بيقول لي هي فتوران مقشورة. لا يا أخي، اللي عم تعرضوا ما له فتوران أصلا ألماني مقشور. الفتوران الألماني المقشور بيعطيك لون ليموني فاتح، ما بيعطيك لون عسلي أصفر. يعني بلاها السلبنة هي، يعني عم يتسلبنوا عليكم. وانتم يا أهل المزادات الله يعطيكم سؤلكم، الله يرزقكم من عالي سماء، وانتم تاج الراس وعلى راسي. أنا ما بدي عادي حدا، مالي في حالكم، أنا حج لبيت الله مشان أقعد آدمي وبحالي، ما بدي أرجع ورا الحج قبل الحج، لأنه ما قبل غير ما بعد. وفهمكم كفاية، أنا ما عندي استعداد ناقش جاهل فيغلبني، وعند بس إذا ناقشت عالم أقسمت بالله سأغلبه، سأغلبه عملي وليس نظري. شرفتوني وعلى راسي. أرجو أن يكون هالفيديو لكم للأيام، وإن شاء الله ربي يكرمكم ويعطيكم سؤلكم ومناكم. اليوم قد ايه بالشهر؟ اليوم 1/1/2023. إن شاء الله هي بكون أتميت اليوم العام ال44 بمهنتي، الحمد لله رب العالمين، وأكرمكم الله ورفع شأنكم. وبرجع بقول في معلمين بمهنتنا فوق الطبيعة، مخفيين ما عم يطلعوا على الشاشة، لا عندهم جروبات ولا عندهم مزادات، وأنا بعرفهم، وبشي يوم بذكركم أسماء المعلمين وما شاء الله عليهم، وبيعرفوا المعلومات كلها. بس في معلمين إنه جداد إجوا على المهنة، صاروا ما بعرف بهالوقت الكورونا صار الكل معلم، يعني والله شي مشكلة هي. عموما هالفيديو أرجو يكون لكم درس، والله أنا بتعلم لهلأ من ولد صغير صدقوني. برجع بقول لكم أنا انكميت قبلكم، بس تعلمت من كيسي. أنا لأني متعلم من كيسي حبيت علمكم ونوركم. والسلام عليكم، وكل عام وأنتم بخير مرة تانية. أخوكم أبو الخير، السلام عليكم.